حياكم الله مشاهدينا من جديد في روح الاتحاد. دائما ما مثلت هذه المنطقة رافد من العالم يعني مثل جسر عبور وتواصل بين ثقافات وحضارات مختلفة، وخاصة في الجانب التجاري والاقتصادي. فعلا دائما هو اهتمام او محط اهتمام كثير من النقاد والمهتمين بالتطور الاقتصادي، وكيف ممكن الامارات نقلت هذه التجربة من محليا اقليميا الى اليوم هي تجربة تعتبر عالميا. اليوم معنا طبعا احد الدارسين والمهتمين بتجربة او يعني التركيز على تجربة الامارات اليوم كنموذج ناجح اقتصاديا. معنا الاستاذ منذر فيصل محمد من البحرين الشقيقة، احد الاكاديميين في مجال الاقتصاد، وايضا الفائز بالمركز الاول في السيناريو الاكاديمي من جامعة شيفيلد الام ببريطانيا عن رسالة ماجستير عن دور التسويق في جذب الاستثمار الأجنبي في الإمارات. أرحب فيك يا مرحبا. الله يخليك، أرحب فيكم وتشرفني اليوم أكون معك أخوي رافد واختي صفيه في برنامج روح الاتحاد. اهلا بك استاذ منذر. طبعا بدايه يعني حضرتك قدمت هذه الرساله في جامعه شيفيلد هالم البريطانيه، خلينا نتحدث عن طبيعه هذا البحث وما سبب اختيارك لهذا الموضوع بالتحديد للدراسه. طبعا البحث يتناول موضوع دور التسويق لتبعث دوله الامارات العربيه المتحده في جذب الاستثمار الاجنبي مع تحديات اكسبو 2020 كاهم محور للبحث. وحاز البحث على جائزه اول بحث اكاديمي من نوعه في بريطانيا، والنتيجة الأول على الدفعة بين 300 طالب وطالبة في بريطانيا وأوروبا. وحاليا طبعا البحث في طور النشر في بريطانيا كأول مقال أكاديمي في نفس الموضوع مع الدكتور أحمد شعلان من جامعة هال. طبعا سبب اختياري للموضوع ببساطة التطور العمراني وتطور الاقتصادي الكبير في الإمارات في آخر 10 سنين جعل الإمارات مصنفة من 10 أكبر أسواق واعدة في العالم، حيث جذبت 14.4 بليون دولار من الاستثمار الأجنبي. وأيضا فوزها مؤخرا طبعا بإكسبو 2020 اللي متوقع أنه يجذب 25 مليون زائر خلال فترة الإكسبو. طبعا لازم نذكر أيضا المشاريع المتميزة في الإمارات اللي رسمت وسوف ترسم اسم الإمارات الخارطة العالمية، مثل برج خليفة، ميدان دبي ووتر كانال ومتحف المستقبل. هذه المشاريع والتطور الكبير في الإمارات جعل السوق الإماراتي مطمع أي باحث أن يبحث عنه. طيب أستاذ، أنت قدمت يعني هذا البحث بهدف البحث والتمحيص عن الأسباب والقاعدة اللي انطلقت منها الإمارات، ولا أيضا أنت تقدمها كنموذج ممكن يحتذى به؟ أنا أقدمه كنموذج أن ممكن دولة الإمارات تطبق هذا البحث فعليا في التطور مع إكسبو 2020. طبعا البحث خذ بعين الاعتبار التحديات الكبيرة اللي السوق العالمي قاعد يواجهها. عندك مثلا مؤخرا نزول سعر البرميل من $100 إلى $30، وشنو هذا ممكن يأثر على السوق الإماراتي أو السوق الخليجي ككل. وخذنا أيضا بعين الاعتبار شو المشاريع اللي ممكن الإمارات تستفيد منها في المستقبل. يعني منذر، يعني لما نتكلم عن هذه الرسالة ولها عمق كبير ولها بعد كبير، يعني خاصة اقتصاديا، خاصة أنك اليوم تقدمها لبلد اقتصاده يعني له تاريخ كبير وطويل جدا. المصادر اللي رجعت لها اليوم هل هي مصادر محلية عالمية؟ يعني أخبرنا عن تنوع المصادر. بين شغلتين، ماجنا بين المصادر يكون محلية وأيضا عالمية. طبعا اتبعنا نموذجين في تجميع المصادر. النموذج الأول هو البحث العملي، صورنا 5 مقابلات تصويرية في بريطانيا، الأولى مع رئيس جهاز أبو ظبي الاستثماري في لندن الأستاذ سالم المهيري. المقابلة الثانية مع مستثمر أجنبي اللي هو جون جراهام، مؤسس شركة جو أوتدورز، أكبر شركة في بريطانيا للأوتدور إكويبمنت. طبعا هذه الشركة دخلها في السنة يفوق 250 مليون جنيه استرليني، وحاب أنه يدخل السوق الإماراتي كمستثمر أجنبي. وأيضا خذينا آراء 3 دكاترة أكاديميين في طور الموضوع. أيضا خذينا استبيان حاز على 750 مشارك خلال 10 أيام من 50 دولة. والنموذج الآخر اللي هو مقالات وكتب من 1976 إلى اليوم، مثل عندك اللي هو الفيرنن 1976. وأيضا استندنا لكتب رؤيتي واللي هو سبيريت اوف ذا لكتب الشيخ محمد بن راشد. فجمعنا المصادر العلمية الإنجليزية مع المصادر المحلية وحاولنا نستنتج شيء جديد. بس أنتم كانت دراستكم على آخر 10 سنوات، يعني اللي هو النمو الاقتصادي في آخر 10 سنوات إلى خلينا نقول إكسبو 2020. إلى إكسبو. نعم. نعم. طيب. انطلاقا من هذه الدراسات اللي قمتم بها يعني وذكرت حضرتك أن هناك الكثير من التحديات العالمية اليوم اللي تعيشها المنطقة بشكل عام وتتأثر بها أكيد. كيف دولة الإمارات قدرت أنها تتعامل مع هذه التحديات وتستثمرها لصالحها في السوق؟ الإمارات اليوم تعددت في الصناعات، ما تعتمد على النفط.
في بعض الدول في الخليج اليوم يعتمد على النفط بنسبة أكثر من 80%، ما يشكل خطورة كبيرة للمستقبل. طبعا مع نزول أسعار النفط في الآونة الأخيرة أثرت على هذه الدول بشكل كبير مع زود الدين العام والعجز. الإمارات اتجهت للطاقة المتجددة، أنشئت مدينة مصدر في أبو ظبي التي تسمى The City of Possibilities للطاقة المتجددة لتقليل الاعتماد على النفط. رؤية الإمارات 2021 تهدف أن الاعتماد على النفط يكون 5%، من 30 اليوم نوصل ل 5% في 2021، وهذا هو الطريق الصحيح. أنت تنشر الوعي، ليش تبي توصل لهذه الرؤية في 2030؟ شلون تبي توصل؟ شنو التحديات اللي بتواجهك؟ شنو لازم تطوره من نفسك عشان توصل؟ الشيخ محمد بن راشد في مقابلة BBC قال هناك أخطاء، احنا اليوم سوق ناشئ قاعد نتطور، نبي نتعلم، فالاخطاء وارده، ومن الخطا راح نتعلم ان احنا نكون متميزين، نوصل نكون اول دوله في العالم في هذا التميز وفي هذا التطور، ونقدر ننافس دول مثل المانيا واليابان. منذر انت تعمقت بشكل كبير في يمكن في التاريخ الاقتصادي الاماراتي. نعم. هل ترى انت اليوم كباحث خلينا نقول في هذا المجال اليوم نعم. هذه التجربه الامارات ممكن تطبق في دول الخليج يعني اقتصاديا، بما ان نعم. يعني اليوم الخليج عنده قوه اقتصاديه كبيره يعني. اكيد هو مو مستحيل لكن صعب في الوقت الراهن. السبب يكون ببساطه ان بعض الدول تعتمد على دخل النفط بنسبه كبيره. لازم يتجهون لتعدد الصناعات. الامارات تعدد في الصناعات، الامبورت والاكسبورت تعدد في الامارات. لان انت قمت عددت في صناعاتك، السياحه كدخل، النفط كدخل، الصناعات المحليه كدخل، ما راح تتاثر من اي شيء يكون على الاسواق العالميه. اليوم عندك اليونان اللي اعتمدت على السياحه، صار فيها اليونان طاحت وصار عندها اللي هو الريسيشن. اللي انت تعتمد على دخل واحد يشكل عليك خطر كبير للمستقبل. الاهم الوعي. كل دولة في الخليج اليوم لها رؤية متميزة، لكن اللي خلت الإمارات تفرق عن هذه الدول طريقة إتقان رؤية الإمارات بالطريقة الصحيحة بالوقت الصحيح والمشاريع الصحيحة اللي اليوم الإمارات قاعدة تستفيد منها، مثل برج خليفة كان سياحي صار استثماري وأيضا مستثمر أجنبي يشوف البرج يشوف المنطقة اللي حوالينا ويستثمر. طيب كيف ينظرون لها النظرة؟ يعني اليوم أنت أكيد رسالتك كانت مع أكيد الكثير من الطلاب اللي قدموا رسائلهم، كيف يشوفون نظرة أيضا الأجانب لهذه التجربة الإماراتية اللي أنت درستها اقتصاديا؟ الكل يوم في الدول الأجنبية يتكلم عن تجربة الإمارات، خصوصا دبي، كيف تطورت دبي في آخر 10 سنوات. الكل حاب يزور دبي ويشوف دبي كمعلم سياحي. نعم. دائما كنت أقول في البحث مع اكسبو 2020 يعني كل مشاريع اليوم الإمارات متجهة نحو اكسبو 2020 وراح تنتهي خلينا نقول قبل اكسبو 2020 بفترة. نجاح هذه المشاريع نجاح اكسبو 2020 راح يتغير السوق الاماراتي من سوق ناشئ الى سوق متطور وحديث بيقدر ينافس الدول الخارجيه. طبعا الامارات كسبت ثقه الدول الخارجيه بطريقه جدا بسيطه. كل ما كانت تواجه تحدي كانت يرجع السوق الاماراتي اقوى. في 2008 بعد الازمه العالميه نعم. طبعا كثير من الدول تاثرت. الامارات غيرت المنهجيه، راحت على تعدد الصناعات، قللت اعتماد على النفط. 2014 الاثبات ان الامارات حازت على بين 10 اكبر اسواق واعده في العالم وجذبت 14.4 بليون دولار من الاستثمار الاجنبي. ما في دوله في المنطقه قدرت توصل لهذا المكان. طبعا التميز كنا اليوم متميزين، لكن لازم الامارات تحافظ على هذا التميز مع اكسبو 2020 ليكون نقله نوعيه في السوق الاماراتي. نعم. طيب القراءه اللي وفرها هذا البحث لمستقبل الاقتصاد الاماراتي نعم. فيما بعد اكسبو 2020 هل وفر البحث قراءه من هذا النوع؟ نعم وفرنا قراءه خلينا نقول بسيطه. طبعا دول الخليج اليوم في منافسه مع اكسبو 2020. عندك عمان ضخت 114 بليون على 40 مشروع ضخم ينتهون على غرب اكسبو 2020. وعندك السعوديه اللي هو مشروع اللي هو المملكه للوليد بن طلال بكلفه 4.6 مليار دولار. كل هذه المشاريع تتوجه الى اكسبو 2020 راح يكون نقله نوعيه للمنطقه ككل. طبعا الامارات خصيصا الامارات هي اللي راح تكون الهوست للاكسبو 2020. ما بعد الاكسبو 2020 إذا الإمارات اليوم واصلت على نفس المنهجية في التميز وقدرت تحافظ على هذا التميز وتوفر أفضل حياة للجميع كما قال الشيخ صاير الله يرحمه، وأيضا كما قال محمد بن راشد في مقابلة BBC أن دور الحكومة الإماراتية تحقيق السعادة للناس. الإمارات راح يكون لها دور متميز على المستوى العالمي أن هي تنافس أسواق نفس اليابان، ألمانيا وأيضا الأسواق الأمريكية. يعني دائما لما نشوف الدول اللي تقدمت يعني الاسيويه ان صح التعبير دائما نشوفها تهتم بالمشاريع الصغيره والمتوسطه. صحيح. اثر النمو الاقتصادي في دوله الامارات خاصه باهتمامها ايضا في الفتره الاخيره بالمشاريع الصغيره والمتوسطه. خلينا نقول المشاريع الصغيره والمتوسطه اللي يعتمدون عليها الشباب. الشباب راح يكون اهم ركيزه للمستقبل. محمد بن راشد نلاحظ في اكثر من
محفل يدعم الشباب بشكل كبير، ودائما يقول لهم ان النصر راح يكون حليفكم اذا انت ثابرت واجتهدت. هذا المشروع الصغير اللي انت اليوم تشوفه في المستقبل راح يكبر اذا انت دعمته وساعدت انه هو يوصل، وراح يكون متميز، راح يوفر الاقتصاد دخل جديد، راح يساعدك كثير في التطور. طبعا اذا يا حتى المستثمرين الاجانب، المستثمر الاجنبي ما نستفيد منه احنا اليوم كمستثمر فقط في الديار، نستفيد منه من شغله اهم، ينقل خبره وينقل معرفه. صحيح. احنا نحتاج نتعلم من الدول اللي تطورت ووصلت، نتعلم من خبراتهم. احنا اليوم لو تعلمنا من خبراتهم، احنا مو غلط ان احنا ما نعرف، مو غلط، صح مو غلط ان احنا نخطئ، غلطنا ان احنا نستمر في الخطا نفسه ونبني على الخطا نفسه وما نطور من نفسنا. صحيح. لكن اذا احنا اتجهنا وتعلمنا من الاخطاء اكيد راح يكون دور متميز في التطور واستدامه الاقتصاد. نعم، استاذ يعني انا اقدر حتى احس ان هاي الرساله اثرت حتى يمكن على شخصك بطريقه او اخرى يعني. ايجابي نعم ما شاء الله، في ايجابيه كبيره ما شاء الله من حيث كلامك. يعني على المستوى الشخصي اليوم استلهامك ايضا من هذه الدراسه او من هذه التجربه اللي نقلتها عبر هذا البحث. البحث كان تحدي كبير بالنسبه لي. اول يوم قعدت مع الدكتور قال لي البحث راح يكون عليك جهد مضاعف من كل الطلاب، الفتره قصيره، البحث ما حد سواه من قبل، معناته ما راح تحصل مصادر، راح يكون لك دور كبير انك راح تحط جهد، لكن اذا حطيت الجهد المناسب في الوقت المناسب راح تحوز ان شاء الله على جائزه. كان البحث يخليني لازم اتنقل بين دول اللي هو بين مناطق بريطانيا عشان اجمع لي كتاب، الكتاب كان ياخذ منه سطر. كنت بين 3 أيام اتنقل بين 3 مدن، يا اني اصور مقابله يا اني اجمع لي كتاب. على سبيل الشخص تحديت نفسي انه ما في شيء مستحيل، اذا انا ابي اوصل حق الشيء بامكاني اوصله، اذا انا اعرف شنو قدراتي وش الشيء لازم اطوره من نفسي ممكن انا اوصل الى هذا الشيء. طبعا على سبيل الشخص انا الحين اتمنى ان هذا البحث اوصل المسؤولين في الامارات لتطبيقه فعليا في الامارات وما نخليه كمجرد بحث اكاديمي. وايضا اتمنى اني اوصل الدكتوراه في نفس الموضوع، طبعا ان توفر الدعم المطلوب. وورد اقول انه ما في شيء مستحيل، اذا الشخص بيوصل الى مكان يقدر انه هو يثابر ويجتهد ويعلم نفسه عشان يوصل. يعطيك العافيه، يعني كلمات ايجابيه وان شاء الله طموحه، وباذن الله يبارك لك قريبا ان شاء الله بعد تاخذ الدكتوراه، وان شاء الله يعني من يعني هذه الرساله توصل للمسؤولين باذن الله تعالى، وكل التوفيق ان شاء الله لك. شكرا لك. تشرفت اني كنت معاكم اليوم في برنامج روح الاتحاد، وان شاء الله لنا لقاءات قريبه ان شاء الله. الشكر لك استاذ منذر فيصل محمد على هذه الوقفه واثراء حلقتنا ايضا بهذه المعلومات القيمه حول اقتصاد دوله الامارات. دور الحكومه الاماراتيه هي تنفيذ رؤيه 2030. نعم. هي تركز على عده محاور، منها